بغيت نعرف حاجة وحده. والله الا عندك تشوفوني درت الدار، ها هي راه درت فيلا، ها هي عندي، ها هي فيلا وطوموبيل. بغيت حاجة وحده نعرفها من جميع المغاربة، الله يجازيكم بخير. ممكن بعض الناس غادي يفهموها وممكن بعض الناس ما غيفهموهاش. انا غادي نقولها لكم وسمعوني مزيان. هذه واحد الزريعه ديال سميتو غادي نهضر لكم عليها، ديال الشوك المقدس. هاك ديرها ولدي سم. بغيت سؤال الباريس، مرحبا بك. بغيت نسولكم سؤال واحد، وكاع اللي كيشوف في زين الدين بغيت السؤال تجاوبوني عليه. واش زين الدين احبابي في الله، كنهضر معاكم دابا بالعقل، خليو هذيك الهضرة اللي كنت كنهضر ليه وكنت كنضحك معاكم. واش عمرني انا زين الدين ديت لشي واحد شي ريال؟ السؤال الاول ما عندكمش الجواب عليه. واش عمرك انت اللي داخل عندي ديت لك شي ريال؟ قولوا قدام الناس. واش عمر شي واحد عطاني شي حاجة وما وصلتهاش؟ قولها قدام الناس. واش هاد السيارة هادي ما عنديش الحق حتى انا نعيش بحالي بحالكم؟ ما عرفتش، قولوها قدام الناس. واش يا اخي الكريم حبستيني انا باش ما نبقاش نوصل للناس الخير؟ انا حبست. واش ما قنعكش هاد الشيء هذا ونايض كتقول لي درتي السيارة؟ من غير سؤال هذا، غير سؤال. واش انا ما نعيش بحالي بحالكم؟ واش وليت محروج الا انا بغيت ناخذ سيارة فخمة، عندي الفلوس عندي ديالي، واش الا بغيت ناخذ السيارة خصني ندير لها 100 حساب وحساب؟ واش ولدي الا بغيت نلبسو ال classe، بغيت نعيش بحالي بحالك، بغيت نلبسو، بغيت نبرع ولدي، خصني نضرب ليه 100 حساب، نخاف منك انت باش تقول نصاب؟ واش هاد الاسئلة كلها ما فهمتش، والله ما فهمتش. هذا حيرني، هو اللي طالع اولا دوك القنوات اللي طالعين وكيتهموني. عطيوني دليل واحد، ورقة وحده كتثبت انني ديت لشي واحد شي ريال. دابا كنهضر معاكم بالعقل، والله تمرضوا. عندك تعبوني كنهضر هكا راه كنخاف، قسما بالله كنحلف على صدق. كاين بعض الناس كيقول كتحلف بزاف، ما كنحلفش انا بزاف والله. الا ها هي ديال المزاب ديال الكروش، ها شتي، شوفها شوف ديال الكروش هادي تمشي بالليل بالنهار في الطرقات كاملين. كاين اللي عاشرني مشى معايا والله، هادي قسما بالله ونطيح على بنادم تنقردو. عاد هذا اللي غادي يعاير ليا ولادي، ولا يجبد ليا الزوجة ديالي، ولا يجبد ليا والديا. ها انت كتشوفها ها هي، وتجي دير ال live حدايا تعاير ليا ولادي، قسما بالله تنشبع فيك. ما عرفتيش شكون X، ما نقولش شكون باش ما تاني تهز، قلتها وصافي. اي واحد يجبد ليا ولادي باش تعرفني راه ما كنخافش، راه ما خايفش والله ما خايف. انا كنت اصلا كنضحك، انا كنضحك، انا كنبسط. الا جيتي عندي للبيرو كنعطيك وقتي كامل، كنضحك معاك فيه، كتمشي كتخرج م concentré من عندي. واش انا ما ناخذش راحتي؟ ما بدلتش القميجه، قالوا شوف حالته كي دايرة. بدلتي القميجه تيقول لك دارها من فلوس الفقراء، بدلتي السيارة كيقول لك دارها من فلوس الفقراء، درتي شركة، واش تدير شركة دار فيها تمارة تيقول لك درتيها من فلوس الفقراء. واش ما حشمتي ما عرقتي ما والو، ما استحيتيش من اللي خلقك؟ انا نخليك عالي، غادي نخليك وغادي نعاود نقول لك السؤال. رد الفلوس للناس، عطيني اش ديت لك. شكون هما هاد الناس؟ نتوما راه ما فاهمين والو، راه حتى واحد ما ارسل ليا شي حاجة. انت راه كتقول لي رد الفلوس للناس، انت شكون هاد الناس؟ تتسحبني انا واش الكيدار؟ انا كنقول لك انت كيدار، واش تسحبني غندخل نقول لك الحاج عطاني والحاجة عطاتني انا ما تيعطيني لا حاج لا حاجة. تا نوض تقعد اصاحبي، سير ديها في سوق راسك. سيمو والله الا حشمت قدام الناس، عندي واحد الجواب واعر الله يرضي عليك. انا واحد داخل دابا تيقول لك رد الفلوس للناس. شكون هما الناس؟ يلا ها الفلوس ردهم للناس. هاك اسيدي، انا والله تندير معاكم داكشي ديال يخليونا حبابي في الله. شي وحدين هاك الفلوس، يلا هاك ردهم. شكون لمن غنعطيهم؟ لمن؟ ما فهمتش لمن غنعطي هاد الفلوس للناس. هاكا 50 درهم، ما عرفتش تعطيني لمن غنعطي هاد الفلوس هاد. كتقول لي رد الفلوس للناس، شكون هما هاد الناس؟ واش هباليتو في عقلكم ولا مالكم؟ عطي الفلوس ردهم الناس. اينا ناس؟ وريني اينا ناس. انا ما عندي لا حاجة تعطيني مليون لا جوج، اللي عطاني مليون يجي ياخذها. ما كاين حتى حاجة، ما عندي انا والو. صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. حنا كنهضروا كنحشيو الهضرة. والله الا ما شاء الله صافي. كان عندي انا وما بقاش الحمد لله. دابا راه نضحككم واحد شوية. سمعوا سمعوا، عمركم انا شفتوني داير شي live كنهضر تنقول لكم والله الا حشمت منكم، والله حتى كنحشم ما كنقدرش. اخر live تندير لكم الحاجة صيفطات ليا، ها انتم اخوتي عمزتوني الملايين تزادوني. الحاجة صيفطت 2 المليون والتزين الدين تقطعت عليك البزوله. ها هي ثاني وعطاتني ها هي مليون اخر. انت مالك؟ حتى انا ما باغي لا مليون لا والو، عطينا اتساع لله في سبيل الله. داخل دابا تيقول لك عطيتك زين الدين. خليوني نربي شي وحدين، انا معاكم وغندوز نهضر معاكم بالعلم وبالنقاو. خليني بحال هادو نضحك عليهم. انت اش كتقول؟ واش كتعرف اش كتقول ولا ما كتعرفش؟ والله الا ما ديها في حياتي. انا مع الاحباب ومع الخوت ومعاكم انتوما كنبسطوا ولله الحمد. لا ما بقاش، لا كندير الخير بيني وبين اللي خلقني فقط. الان باقي عبير تنقولها وهي كتسمع وتقدر تكون كتسمع دابا. عبير علاش انت ما قلتيش ليها ملي بغيتي تخرجي من عند زين الدين شحال عطاك؟ قولها، علاش ما قلتيهاش؟ وكتقول لي زين الدين ما راه بالفعل ما هضرش معاها. تكذب، هضرت معاها، تكذب على عباد الله. انا هضرت مع عبير، انا ما تنكذبش، هضرت مع عبير. وعلاش ما قالتش شحال عطاني؟ وعلاش ما قالتش وخرجتي عليها مسخوط الوالدين؟ غدوز ليها ال permis، غتسوق الطيارة ديال، خرجتي على الدريه وخرجتي على عباد الله وغادي كدبز وغادي كتشتف وحالتك حاله. انت مالك؟ واش هاد الطيارة دايز عاد راعي الغنم؟ انت مالك؟ انت مالك؟ انت مالك؟ انت مالك؟ كطير كتفرفر. وهذوك فلوس الطيارة كون عطيتيهم مع الموت ابتسام. واش انت رديتي بنادم كوانب اصاحبي ولا؟ موت ابتسام فلوس الطيارة بشحال ركبتي؟ ركبتي في Ryanair، مشيتي في Ryanair اللي غتمشي فيها ب 2000 درهم. نقول لك كيفاش غتجي كاع من طيارة؟ جيتي في Ryanair جيتي فيها رخيصة، طالع بحال راكب تهبطتي مشيتي عطيتي، مالك على حالتك. وهزك هذاك مول صاحبك بلا ما نذكر سميتو حتى هو، ما كنبغيش نذكر الاسماء، وطير وتجري وكتقول راعي الغنم وجاب لي الفلوس قدام الناس وكتقول لي هادي 4 المليون. راه مسكين بالسيف، راه انا قلتها لي، قلت لي خذ فلوسك، عاد سبني وخذ فلوسك، سبني وخذ فلوسك. اسمعني نقي ودنك، راه انا اللي قلتها لي.